bitch. يا عمي انت جد شو شوفوا شوفوا شوفوا، جبتها على كوخ لننوش هيك على هذا ال style. انه بايام لما نضل فيها بلبنان خلص ما يترك شيء بنفسه. شوفوا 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 شوفوا، قعدنا على الصخر على طول بالكوخ. شوفوا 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 هون الشاب هلا اخذنا يا عيني. اليوم السهرة غير شكل. شو لكن؟ سهرتنا اليوم. هلا انا جربت يوم واحد، انه حجزت عن يوم واحد. والله شكلنا بدنا نجدد. اي اذا هاي وخلص بنمدد يوم. شو؟ يا حياتي هي كانت نايمة. ميلو بس تكون نايمة شوي خلص انتزع مزاجها. شوف شوف بين الصخر يعني عاملين لك كواخ بين الصخر. حالي هاي البار. ايه؟ الساعة 7 بسكر. ايه. okay، يعني بكره بكون فاتح من الصبح البار طبعا. حلو. نحن هاي لقلنا. يا سلام يا سلام يا سلام. يا عيني عليك يا ابو ريتو. لا لا عيب، ده الزلمه بس يروح. شوف ما شاء الله. okay لندخل نشوف. شوفي جوا. يا سلام. شوف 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 فوق. حاطين لك حتى المروحه خشب، شايفه؟ خشب. كوخ انه هيك يعني شغلات قديمه بتحسي. من ماني شايفه مروحه شو؟ عن جد. هذا المطبخ حطيت انا نظاراتي هون، ما تفكروا يعني ما بيعطوكم الكوخ مع نظاره، لا هي لإلي انا. ايه مطبخ صغير بلملم. مطبخ في صغير. براد شوي كبير مشان يساع اغراض. ايوه حلو. والله شوي مبين عن جد. new جديد مبين. هلا المكان عن جديد. سالتهم انا عاملين اداره جديده ف مرتبين. قهوة بكره خربوها. يلا وهي كمان عم بيعملوا فيها لا جرابات وكلسات وكراسين وستيانات. يلا okay. حاطين لك okay. شو؟ حاطين هاي. ما في جواب لنا. هون المنطقة اللي نحن فيها ما بتحتاج AC. ايه ما في. عرفتوا شو؟ شوفوا شو بتحتاج، عاملين حساب هن انه هون شوفاجات، شايفين؟ لانه بيصير في برد. ايه هون برد برد. شيء بس لا هذا الجو في رواق. ريحة خشب صغيرة. طبعا. هون بنحط هون هاي صوبة الحطب، فينا نحط هون حطبات، بس لسه ما صار وقت انه واحد يشغل حطب. ها؟ انا هذا الخشب. ايه مو حي الله خشب هذا، هذا ما حي الله خشب. أكيد ما حي الله. على فكرة هذا البيت بكلف أكثر من إنك تعمله من صخر أو حجر. ما لكن الخشب غالي. ما بطلع فيه أنا. هذا الخشب بكلف أكثر من إنه تعمر عمار بلوك وكذا وهيك. الخشب لأنه مو أي نوع خشب. فهي هون هي الصالون هيك ململم صغير. البيوت الخشبية بس بتعطيك دفى. صح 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 صح. okay. وهون هون شو في؟ هون غرفة النوم، هونيك في جاكوزي. والله؟ والله والله جاكوزي. لكن فكرت غرفة ثانية أنا. هاي غرفة النوم ما فيها TV بس. حتى هلا هون بينحط كان معهم، ها شوفي بينحط معهم TV صغير. حاطي لك بالصالون. ها؟ حاطي لك بالصالون شو؟ هلا انا بعطيهم هيك شوية امور ملاحظات، انا بنفيدك، انا بفيدهم يعني. ها؟ فوق ما عاملين شيء؟ شو؟ ما بعرف ثواني هلا بدي انا عربش لفوق ننوش. هاي غرفة النوم هيك. شيء طالع كمان خشب، كل شيء خشب. زغطونة صغيرة، في إلها شباك هون هيك. يا سلام، شوفوا بس، شوفوا لي الخضار. الله، اكيد بدنا نفيق على زقزقة العصافير. هون في شوفاج كمان حاطين. شو؟ ايه في تفاصيل. شايفه هاي اللي بايدك؟ حتى الطاولة خشب، شوف. ورجيني. هون خشبية كلها. شوف كثير design حلو. ايوه، ما لا جوارير، لا كثير هيك. لا كثير هيك. قولي لي. كثير cute عن جد. انا بحب هيك ستايلات الصراحة. لا لا حلو تغيير شكل. ايه انه قعدنا شو اسمه وهون بكذا فندق، هدول كواخ. هذا الحمام بقدوش. حتى المغسلة شو اسمه؟ العمى. حتى المغسلة ضل بس الحمام يا منو. شوفي شبه. لا هي ما بتزبط معي انا، هي ما بتزبط معنا يا اخي، ما بتزبط. لا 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 لا. ايه فهمت عليك. وينش بيشطب بتشطب ولا لا هيك الحمام كان حاطين شطافة عادي. وهون مين بيجيب، مين بيجيبوا لنا بشطفوني؟ شلون يعني؟ شلون بدي اتشطف؟ وينها؟ العمى هي ما عملنا حسابها، بتشطف لحالها يعني، هي ما فهمت وينها؟ العمى المصيبة، بطلت ما بقعد اخي، انا باكل كثير كل شوي بدخل الحمام. في عندك تفوت على الحمام. ورجيني. ادخل هون، ادخل هون اتشطف، روحي من هون. ما والله بحطها هون، ما فهمت. لا خلص لا انت يا زلمه. شو بعمل يعني؟ ما فهمت. استغفر الله العظيم، زعجني الموضوع. فرجيني هون. هون عاملين له غرفة لوحده، ليش ايش في؟ ايه غرفة لوحده، لكن بيطلع له. شوفي انت، شوفي شوفي هي، شوفي هي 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 هي. ايه شفتها كثير cute على فكرة. حاطين هون الشامبو، البلسم، الحركات تبع الجسم كمان لا لا كثير حلو المكان ما شاء هون الله. مناشف الكبار هدول. انا ما شفت بس انا البرانس. هي ما بعرف شو هي. في برانس على التخت ما شفته. شو هي؟ معقول شاشة شاشة بجوز واحد يحضر وهو قاعد. والله لا كثير كثير حلو، تعال نشوف هنيك. العمى فندق بسرقوا لي جراباتي منه، فندق ما فيه شطافة، كوخ ما فيه شطافة، بدها شط يا اخي، ما بدنا شطافة، ما بمشي الحال. ليك ما شفتها حياتي. العمى على في هون حاطين ايوه حتى قاعدة التخت شوف برانس. شو؟ رايح هلا يجيب لي شطافة يا اخي. لك تعال هون. لك وين عم امسح بالجريدة؟ بدي شطافة. شوفوا لي هالصخرة جنب البيت، جنب الكوخ، الكوخ نتعود نقول له كوخ. حاطين لك هون ورود. يا عيني انا بكره احلى فنجان قهوة. يا عين يا عيني عليك يا ننوش يا عين. والله كثير حبيت انا. شوفوا هي بلكونته هون، هيك بلكونة. هون في قعدة شوف كمان. شوف. كنا نسهر برا. لكن هون فينا نشوي، فينا اروح اجيب مشاوي، وعندهم اكيد باربيكيو. تعي لهون، تعي نشتري للشوي. والله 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 بجنن، والله بجنن. عجب قولك كل هالخضار هاي سرو، هاي مو هاي سروة، هاي شو هاي؟ لا مو سرو. معقول ما تلم قرص يا الله؟ معقول ما يجينا قرص؟ لأن عم بشوف في شيء عم بشكه بغلي حوالي. شوفوا هون، يا سلام يا سلام يا سلام. ها؟ تعي وين رحتي؟ هون هون في شيء هون فوق. ثواني ثواني ثواني، هون في شيء فوق، واحد بيعربش. ننوش. شفتهم بس ما عرفت بدنا نعربش. شو ما بتعرف بدنا نعربش؟ هدول هون؟ اكيد لا بابا اكيد. هاي لازم نربط حالنا اذا بدنا نمشي هاي المشوة. خطرة. في شيء ما بعرف كيف. خطرة. تعالوا شوفوا هون القسم الثاني. عجب المي باردة ننوش، لأنه المنطقة هون باردة. ايه؟ لا ما شفت شو. ايه مثل المستودع يعني ممكن. هلا ما زال هي تابعة لهون، معناتها تعتبر هي لإلي. شايفين شايفين؟ ورجي. يا عيني عليك يا وريج. معفن. بلكي بالهاي شطافة. ايه ما في شيء. اعوذ بالله، سكر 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 ريتشو سكر. ما بيحب تفوتوا فايتة، بده شغلته على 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 ها. قلت لك شغله يطلع زومبي. انا بدي يطلع لي زومبي وليه؟ طلع ما في شيء تحت هي، بس والله عن جد تخيل يعني تفتح وينط زومبي من جوا يكون محبوس. ارجي لشوف. الله. شوفي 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 هنيك ميرو. لا تقولي لي بربك من وقت ما جينا على لبنان لهلا في شيء ما حبيتيه احكي. انت الاساس. والله عن جد. والله والله كتير. شو دخل الاساس؟ شو انا عم تعمري يعني بناية انت بدك تطلعي عم حبيبي انت تاسسي على يعني عمود يعني؟ من هون هي بتطلع لها. ايه بنطلع من هون هيك لفوق. يا عمي دخلكم شو بس خطرة. شو انت في مرجوحة لإلك هون؟ هون في مرجوحة لميرو لإلك، هاي ركبوا لك اياها بس لإلك. ايه لا بتقلب ها. المكان بين الصخر. ها هون في عاملين هون مثل دوش يعني. حلو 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 بين الجبال. ايوه تيجي مزبوط ماما. okay شوي شوي مكروشه. مكروش. يا حياتي والله كثير حلو، حتى المسبح طلع. احلى شيء الصخور، انا حبيت الصخر. وهذا المسبح والله واسع كبير كبير المسبح يا ننوش. هذول كلهم كواخ، شايفين؟ كلهم مشروع لنفس الشخص يعني. فينا نسبح. لك ايه سخنة، بس بحس انه يعني شو بدها مواد او شيء. لا حياتي نظيفة حبيبي، لا مبينة بدها، ولا لون السيراميك هيك. لا لون السيراميك مشغلين الدفاعات هن ما مشغلينهم. في ما في غير واحد هون شغال، بس واحد شغال. اللون السيراميك، لون السيراميك حياتي نظيف. ها ما عم بحكيكي، هي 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 بتعمل هيك طبقة. ليش عم بسأل مشغلين الدفاعات ولا لا؟ بتصير تقلب وتروح على الفلتر. لا مو مشغلينهم. والله شيء على عيني، شيء كثير حلو، هدوء، رواق. طيب كيف زبطت معهم صخر وكذا؟ والله ما بعرف. مشروع كثير حلو على فكرة. على فكرة هذا المشروع قريب من مكان ما كنا وقت كنا بلبنان. ما كنا نعرف. قلت له ليش ما معنا خبر يعني؟ كمان عن طريق Booking نكشته. عم قال لي ما كانوا انه عم يشتغلوا كثير، فصار في ادارة جديدة وصار في اهتمام اكثر وكذا، هيك ما كان معروف. هلا عن جديد يعني ما شاء الله. شو رايكم انتم؟ شو رايكم؟ تفضلوا هيك شيء ولا بتحبوا الشيء ال modern؟ هاي شيء انه قريب شيء من القديم يعني، بقلب الكواخ وكذا. حبينا هيك واحد يعيش هيك يوم يومين بهاي الطريقة. انا كثير حبيت. ايه هدوء هيك، كثير حبيت كثير، راحة نفسية عن جد. حتى اليوم الساعة حتكون ما في احلى من القديم. okay اليوم السهرة خير. هلا جوعانين، خلينا ننزل اغراض وننزل كل شيء ونروح. بدنا ناكل. نحط المي والعصائر بالبراد وبنروح. هاي ثلاجه كبيرة. من وين حياتي؟ بس لو فيه شطافه، بس لو في شطافه رح يطق بزر مخي. شلون بلش؟ شلون شلون يعني واحد ما يتشطف؟ المشكلة ما فيني اقطف شيء، كنت اضيفك وردة. خلص بالليل بس يناموا العالم بسحب لي وحده. لا خلينا بدي يبين اذا قطفنا لنا ورده. لا لا حرام، لازم ناخذ صور هون على فكرة. رح ناخذ، رح ناخذ لازم. okay ما في مشكلة، تفضلي. لك وين راح بدنا نجيب الاغراض؟ تعال. لك ايه ماشي. هذا هون هيك. والله ايه طلعوا كيف؟ هلا في كواخ اطلالتهم مو على المسبح هيك. ايه بس صايرين فوق هيك على الدرج، بتطلع لهم كذا. فضلت اللي على المسبح انا، وهون مرقمي لكم ارقام ال ما نمشي كثير. تعي تعي ميرو، شايفين؟ تفضلي من هون. يعني المكان هدوء، رياحة، والله العظيم. على صوت العصافير، زقة العصافير يا عيني ويا ليلي. بس لو في شطافة. مطعم انا ولا انت؟ كل مكان بتصلي غصة. سرقوا لي الكرسات وسرقوا لي الشطافة. نعم. بدك تدور انت على مطعم ولا انا ادور؟ خلص انت على ذوقك. على ذوقك. شو في حجر هيك لفوق؟ ها؟ ما في شيء، هذا طريق كله خضار. هذا بنص يعني جاي الجبل، نحن بنص الجبل. عرفتوا شو؟ تعي ميرو تحت. هيك بقلبه من جوا، ما انه فوق ولا تحت، هيك داخل بنص الجبل. احلى شيء برود هلا بالليل، والله بنموت من البرد. رجع مثل قبل عن جد، والله كثير كثير مبسوطة عليه انا. هذا اخيرا. مرحبا. بسم الله بسم الله بسم الله، قول اسم دستور احم. شنو من هاي نور؟ شو عملت انت؟ ها؟ نعيمة خلصت حلاقة؟ لا لسه ما خلص، هلا بدي ارجع لعنده. ايه طبعا خلصت حلاقة، لك ليش عم تحكي معي؟ راح على البنت. نعيما. كثير كثير حلو حياتي. حلوين؟ حلوين. ايوه. ما تخفف دانك اكثر شوي؟ يعني حياتي معي القصة يعني حبيبتي قالت يعني دا يا بابا دا look wow. ايدي. ايه لا okay يعني حبيبتي من بعد اذنك، من بعد اذنك والله ما حسنت احلى والله. ليش؟ ما سخيت فيها، ما ما حسنت. على راحتك. على راحتي؟ ايه. شفت شلون اللي بدي اياه بصير؟ شفت؟ تعلم تعليم زلمة. ايوه ما قصدي شيء. حتى مشان هيك انه ببين وشك احلى. شو بين وشي اخ؟ نعومة اكثر. يعني شو لا ما في شو قصدي. ريتشو بس يحلق دانه اول شغله وشه بتدور اكثر، ببين اصغر مني كمان، عرفتوا؟ كثير هيك. هي اصغر منك، بتبيني انت امي. اعطيني ببروني. ياي شو رايك بهدول؟ مين هدول؟ هلا عم بالسيارة عم تزبطي، قومي يا عني خلينا نطلع نلحق، بدي اخذك على الكوخ. طيب بس بس يي هي تسريحة، هي مو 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 سيارة. يو يو لما وصلنا على اللون الحلو اجا ابو الريتش مين قده؟ جابنا على كوخ. الاجواء اليوم، السهرة، القعدة، كل شيء كل شيء رح يكون غير شكل. انا صور لكم ريتشو تفاصيل، ما صور لكم شو، بس انا بدي اضب معكم بس حط المي والعصير بالبراد ورح نطلع. هذا شكل الكوخ من برا كثير حلو، رح بعد لكم شوي الكاميرا ثانية. شوفوا هذا هو عن جد كتير حلو، ولسه من جوا احلى بكتير. بين الجبل صخر يا حياتي يا وش طلعوا خضار وصخر، يا سلام. حتى هنيك في مسبح كتير كتير انا حبيته. تعال ندخل لجوا. لا يا عمري، عنا هون شوفوا كل شي خشبي. عنا قعدة هيك كتير حلوة. جربته. فضحنا. بدي شطافة. كيف لا فضحنا فضحنا. ما في شطافة جوا. okay خلاص. لا شطاف شو يعني معقول انا بشطف يعني؟ ما بعرف ما بعرف ما بعرف. عنا هون البراد كبير، شوفوا بيت؟ ايه بيسع اشياء كتير، فخليه افتح. شو يا ماما؟ شوية مي بعدي لي شوي، خلينا نفتح الباب هيك يدخل ضوء ونحن نفتح هون. يعني فضت الشنطة اللي فيها فستان العرس، قالت لي شو بدي اشيل اكياس وكذا، حطيت كل شي بالشنطة. ولا تشوف الشنطة كيف صارت عاملة بوم هيك. حطيتهم كلهم بقلب الشنطة عشان ما اقعد يشيلهم اكياس وتعذب فيهم. خلص هيك. هي هدول سيكسروا. بدي احطهم بالبراد ونطلع لانه كثير جوعانين، لازم نطلع. بدي ادور على مطعم لانه قال لي ريتشو خلص نقي انت المطعم، فانا عندي انا ام المطعم. ها هون المشروبات، خلينا نحطهم هون بالبراد. انا بالنسبه لي حبيت اجواء كثير حلوه، وريتشو حجزت يوم واحد، قال اذا عجبنا بنجدد، قلت له okay. فرح نجدد بكره كمان. بتوقع لانه انا عجبني المكان هيك رواق. okay رح اخده. في فريزة صغيرة انا كمان بتوقع فيني. شوفوا شو بتبروت، بدها تروح معي. رح ترك السيارة شغالة انا بعرف، وقلبها غراضين بدي اجيبهم، بدها تروح معي. تروحي مع بابا؟ ايه. انت بتحبي تضلي مع بابا؟ ايه. ليش طيب؟ انا بابا. يا عمري يا عمري يا حبيبتي. طب بابا سيء كثير سيء بابا. ليش تحبوا بابا هيك هالمحبة هيك؟ أنا أول مرة بشوف أولاد أبوهم سيء وبيحبوه هيك أولاده كل هالمحبة. آخ آخ آخ، خلوني سكت، ما بدنا نحكي، خلونا ساكتين أحسن شيء. لا أنت بالقلب تجرح ولا تطلع لبرا وتفضح. أنا بالنسبة لي بحبهم يكونوا مثلجين. أي شيء بحب أشربه بحب يكون بارد مزبوط، يعني مسقع. حط مي واطلع، بس ارجع برتب الاغراض معكم كمان. حرام في لبنه وهيك قصص مشان ما ينتزعوا بلا براد، فقلت بضبهم وبخلص. شوفوا هون كمان عندنا اي طلع، فكرت حالي قلب الكاميرا. بحطهم حتى في هيك يعني مطبخ هون cute، في مروحة، ما في مكيف. كي انا عقدته هذا عقد مرتبة. كيف بدي افتحه هلا؟ رح احاول افتحه هيك، لازم افتحه، ما فيني ولا حتى بسناني عم يفتح. المشكلة هدول يا الله ربطته عقدة أنا يا لطيف. هاي من تقل الأغراض فشدت كثير. فتح. okay حط هاي مريم بالبراد، هدول حرام لازم احطهم كلهم بالبراد. قال لي ريتشو خلينا نطلع بعدين، قلت له لا حرام. شو يا ماما؟ هذا براد بنحط فيه اشياء. جبنة والمرتديلا. يلا يا ماما يلا. افتح السيارة. يلا بابا، يلا بابا، ايه يلا بابا. هدول قراشاتنا. هذا الحليب لميرو. بيتي جبتها وما شفتها لسه. نعم. شو نحطيهم يا عمري؟ ايه انا حطيتهم هون. هاي القهوة بحطها هيك. طلعت الدرج كله. حتى حط بقلبه الخيار والله برأيي لكم بأكياس ماما انا كمان شوي. اكيد ما رح نخلصهم يعني كان بيفتحوا. كمان شوي انا. بدنا ترتب يوبشني. انا هون انا. okay. هون. بعدين شوي يا عمري. هذا هون. ايه هذا هون. هذا هون هذا هون. ايه هدول هون شوفوا هيك. هون. هذا ما في داعي يكون بالبراد. يلا حطه بالبراد ما بأثر. ماما. ايوه. هون. ايه يا حياتي ايه. ما تسكري دقيقة بدي احط فيه. هذا. ايه في اشياء بدي احط مي كمان يوم، بس ما فتحت اغراض المي. ما تسكري دقيقة.